ما للحياة الا مجامل وتسليك، عشان ما تمشي بلية مروفة يبغى لها في بعض الأحيان تكتيك، ونفس الرهاوية وروحنا ولوفة لا تشدها معها وتخلفها قاويك، ما حد بلغ فيها بأمانة وخوفه، ومدام ما تنجي لهذه ولا ذيك يحتاج فن التعامل بروفها، عشان قد الحافك تمد رجليك ونظرك ما شيء يمر ويطوفه، ما كل من عاينك بالعين يعنيك، لو كان في عينك تحالى وصوفه، لو حتى لو انك مدرك الوضع تدريك، يمكن ما تدري في الخفا عن ظروفه، يجوز به شيء من العلم خافيك، لو يتضح بك كان يمكن تعوفه، ولا قصدي اسوي بالاوضاع تشكيك فيها حقائق بينها ومعروفة، ما كل من عقد حجاجه ما يبغيك، يمكن حصل له ظرف نقز بلوفه، وما كل من رحب على طول يغليك، يمكن يقفيها عسى في ذلوفه، وما كل من ينثر من الدمع يبسيك، يمكن لطمعينه من احدى كفوفه، وما كل من يضحك معك ميت فيك، يجوز ميت ضحك وما يشوفه.